إن ثورة الموريسكيين المسلحة في مملكة غرناطة إنما كانت النتيجة المنطقية لاضطهاد الكنيسة الكاثوليكية وللإهانات غير المتناهية التي تعرض لها شعبه. ملخص كتاب إني أدين، تأليف سلطان بن محمد القاسمي، بصوت عبد الله العموش. قتل غير مبرر، إهانة ومصادرة للأراضي، تنصير قسري وطرد خارج البلاد بغير رحمة. إني أدين ذلك، نعم، إني أدين من فعل ذلك بحق مسلمي الأندلس الموريسكيين، أدين من تسبب لهم بمأساتهم. ففي القرن ال15 بعد دخول الإسبان لغرناطة تم توقيع معاهدة تسليم البلاد إلى الملكين الكاثوليكيين فرناندو الثاني وإيزابيلا الأولى من قبل أبي عبد الله الصغير حاكم مملكة غرناطة وآخر ملوك الأندلس، والتي تنص على تسليم المدينة مقابل الحفاظ على أرواح وأملاك المسلمين فيها، إلا أن محاكم التفتيش خير دليل على خيانة هذه المعاهدة، إضافة لما سبقها من مصادرة لأراضي المسلمين في غرناطة وبيعها للمسيحيين من الإسبان بأمر من الملك فيليب الثاني. وهنا سأفتتح محكمتي الخاصة وأبدأ مرافعتي لأدين كل من قام بتلك الأعمال الشنيعة بحق الموريسكيين، مقدما الأدلة التي تثبت ذلك من خلال عدد من الوثائق الإسبانية التي اقتنيتها كشهادات على تلك الفترة. الفصل الأول: أعدم مسلمو إسبانيا بسبب بقائهم على دينهم. والآن فليعم الصمت أرجاء المحكمة، ولنستدعي المتهم الأول إلى منصة القاضي. رئيس أساقفة غرناطة غاسبار دي أبالوس، والملكة إيزابيلا وزوجها الملك كارلوس الخامس، جميعهم مدانون بتهمة إعدام الموريسكيين لأتفه الأسباب. ففي عام 1530 قام غاسبار بإرسال قائمة مخالفات إلى الملكة إيزابيلا التي تقوم مقام زوجها الملك كارلوس الخامس في غيابه. أراد غاسبار بهذه القائمة أن يثبت عدم التزام الموريسكيين بحضور القداس المسيحي، وأنهم بذلك ما زالوا على دينهم، وبناء عليه يطلب اتخاذ إجراءات صارمة ضد المسلمين. وهذا ما كان من إيزابيلا. وقد ازداد الاضطهاد سوءا عندما حضر زوجها كارلوس، فأخذ يبالغ بأحكام إعدام المسلمين لأتفه الأسباب واتهامهم بأنهم عملاء للأتراك أعداء إسبانيا، إذ أصدر أمرا ملكيا في ذات العام يخص موريسكي بالانسيا، يصفهم بالأشرار ويتهمهم بالتطاول وإحراق المدن وتدمير القرى وسرقة المسيحيين بالتعاون مع الأتراك. وعليه فقد تقرر عدد من الإجراءات، ومن يخالفها أيا كان بارونا أم ضابطا ملكيا فستناله عقوبة دفع غرامة مالية للصناديق الملكية قدرها 2000 فلوران ذهبي. وتتلخص هذه الإجراءات بالحكم على الذين تنصروا مؤخرا بالموت في حال تغييرهم لمكان سكنهم أو مغادرتهم له، فلا يسمح لهم بالخروج عن الطريق الملكي بحثا عن الساحل دون أن يحملوا هوية مختومة بالختم الرصاصي من طرف السيد الذي اتخذهم رعايا له، أو من طرف وكيل الدولة أو أحد ضباط السيد المعني، والذي يجب أن يكون مسيحيا أصليا، كما يحكم عليهم بضياع أموالهم وأمتعتهم لصالح السادة الذين يتخذونهم عبيدا ولصالح من يقبضون عليهم. فضلا عن أنه لا يسمح لأي موريسكي غير قاطن في أي من الأراضي الواقعة من الماركيز حتى إليكانتي، ومن إليكانتي إلى أوريولا المرور بالقرى الساحلية دون حيازته للوثيقة المختومة، وإن فعل ستكون عقوبته القتل، وهي ذات العقوبة التي ستطال المتنصرين الجدد ممن يذهبون إلى القرى الساحلية وقرى دوائر المناطق التي تتبع مقاطعة إليكانتي الحالية في جنوب شرق إسبانيا. أما بالنسبة لمن يساعد أو يؤوي أحدا من المتنصرين الجدد فإن عقوبته دفع غرامة قدرها 25 ليرة، ومن لم يستطع دفعها فسيجلد 50 جلدة، وإن كان ذلك المعاون من المتنصرين الجدد وعمره 8 سنوات فما فوق ستكون عقوبته القتل ومصادرة أملاكه. وبعد سرد هذه الوقائع أعلن عن رفع الجلسة الحالية لبدء الجلسة الثانية. الفصل الثاني: اتخذ من ثورة الموريسكيين ذريعة لطردهم من إسبانيا. نستدعي في الجلسة الثانية المتهم ابن كارلوس الخامس وأخو فيليب الثاني غير الشقيق دون خوان النمساوي. ففي عشية عيد الميلاد عام 1568 قامت ثورة الموريسكيين في حي البايزن فيما يعرف بحرب غرناطة الأهلية بقيادة محمد بن أمية، أو كما يعرف قبل إسلامه بفرناندو دي بالور. قامت هذه الثورة في غرناطة
نتيجة لاضطهاد الكنيسة الكاثوليكية والإهانات التي تعرض لها الموريسكيون من قبل رجال الكنيسة ووزراء العدل والإرادة الملكية. وعلى إثر اندلاعها قام فيليب الثاني باستدعاء أخيه دون خوان للقدوم إلى غرناطة والقضاء على الثورة، وهذا ما تم فعلا عام 1569. فاضطهد الموريسكيين في غرناطة وزج بالكثير منهم إلى السجون بحجة تمردهم. إضافة إلى ذلك ووفقا للقرار الملكي الصادر عام 1571، فقد تمت مصادرة جميع الأراضي الموريسكية في غرناطة وإضافتها إلى الأملاك الملكية. وقبل ذلك بعام أقر العاهل الإسباني فيليب الثاني سياسة الإعمار من خلال إنشاء مجلس إعادة إعمار غرناطة، الذي بدأ بمصادرة الأراضي وضمها إلى الأراضي الملكية أو بيعها إلى الأجانب القادمين إلى الأندلس. أما السهول والأراضي الخصبة والأودية في مدينة غرناطة فإن بعضها سيعرض للبيع والباقي سيكون معروضا للتأجير، ويمكن للأهالي ممن يشترون الأراضي المصادرة أن يبيعوها أو يتنازلوا عنها مقابل أقساط أو مقابل إيجار زراعي، وهذا فحوى ما جاء من قرارات ملكية في الرسالة المؤرخة عام 1572. تبع هذه الرسالة رسائل أخرى في عام 1579 وعام 1584، مفادها تنصيب مجموعة من الضباط في المجلس مخول لهم إعطاء أو توزيع الأملاك المصادرة للأهالي الوافدين. ولم يقف اضطهاد المسلمين عند حد مصادرة ممتلكاتهم، بل شمل ذلك مصادرة أولادهم أيضا، وهذا ما ينقلنا إلى سرد وقائع الإدانة الآتية. اقتباس. ها أنا أعيد وأكرر: عامة سكان مملكة غرناطة ليسوا سبب هذا الخراب والويل، بل رجال الكنيسة الذين اختلفوا كل يوم. الفصل الثالث. اهتم فيليب الثاني بمراقبة الموريسكيين عن كسب بسرية تامة. بعد الثورة صدرت أوامر ملكية تقتضي باعتبار أن كل من اعتقل أو أوقف من أبناء الموريسكيين ممن تجاوزت أعمارهم 10.5 للبنين و9.5 بالنسبة للبنات بأنهم قد صاروا عبيدا للذين أوقفوهم أو اعتقلوهم. في المقابل يتاح للموريسكيين رفع قضايا ضد من يستعبدهم ليبرهنوا حريتهم وبراءتهم من تهمة المشاركة في الأعمال الثورية مع تقديم الأدلة التي تدعم حجتهم. فهل سينفعهم ذلك؟ لعلك ستتوصل إلى الإجابة بنفسك من خلال الرسالة الخطية التي تعود إلى عام 1579، والتي أكد بها فيليب الثاني على أهمية مراقبة الموريسكيين بعد تمردهم عام 1570 وضرورة التأكد من تطبيق إجراءات التنصير عليهم وعلى أطفالهم. وأضيف إليها قرار بإعلامه عن السكان الذين لا يدفعون ضرائبهم على أن يتم ذلك بكل سرية عبر مجموعة القضاة. كانت تلك الرسالة تمهيدا لما سيحدث بعد كتابتها ب30 عاما، وهو بالتأكيد سيكون حدثا أعظم إجحافا من المراقبة السرية. الفصل الرابع. اعتقل وأجلي الموريسكيون من إسبانيا بموجب قرارات ملكية مجحفة. في 22 من شهر سبتمبر عام 1609 أعلن الملك فيليب الثالث عن قرار يقتضي بإجلاء الموريسكيين وإعطائهم مهلة ل3 أيام من تاريخ هذا القرار لأن يغادروا منازلهم ويتوجهوا إلى المواضع المحددة للركوب على متن السفن مع حملهم فقط لما يستطيعون حمله من متاعهم وأموالهم، ومن لم يلتزم بذلك فسيعتبر خارجا عن القانون، كما أن من يقوم بإخفاء أو دفن أمواله التي لا يستطيع حملها أو من قام بإحراق بيته أو مزارعه فسيكون جزاؤه القتل. وبهدف الحفاظ على إنتاجية الأراضي الفلاحية من بعد إجلاء سكانها، فقد قرر الملك أن يبقي لكل 100 مسكن 6 من الموريسكيين بنسائهم وأبنائهم، شرط أن يتم اختيار هذه العائلات الموريسكية من قبل أسيادهم المحليين، ويفضل أن يتم اختيار المسنين والذين أبدوا صدقا تجاه المسيحية. كان يسمح للبنين والبنات الذين بلغوا 6 سنوات البقاء مع أمهاتهم، وذلك إن كانوا أبناء لآباء مسيحيين قدامى وأمهاتهم موريسكيات. أما إذا كان الأب موريسكيا والأم مسيحية، عندها يجلى الأب ويبقى الأطفال ممن لا تتجاوز أعمارهم 6 سنوات مع أمهاتهم. من ناحية أخرى أتيح لمن فضل من الموريسكيين الذهاب إلى ممالك أخرى فرصة القيام بذلك، لطالما أنهم لن ينزلوا في أي منطقة تنتمي إلى التاج الإسباني.
ومن الجدير بالذكر أن هذا التهجير استمر حتى عام 1614، ومعظم من تهجر قد استقر في السواحل المغربية والجزائرية والتونسية، لكن بعضهم وبسبب سوء استقبالهم في المغرب استطاعوا العودة إلى إسبانيا بعد سنين من تهجيرهم. أما مجموعة الموريسكيين التي فاوضت على تهجيرها واستطاعت الاحتفاظ بممتلكاتها عند تركها لإسبانيا، أسست جمهورية سالا بورقرق التي بقيت مجتمعا مستقلا ثقافيا لغاية القرن ال17. انتهت مرحلة سياسة القمع هذه ضد الموريسكيين بعدما أصبح فيليب الرابع ملكا عام 1621، لكن في عام 1628 وبموجب قرار من محاكم التفتيش صدر الأمر بإخراج الموريسكيين الذين رجعوا من إفريقيا. اقتباس: تم في الأشهر الأولى من عام 1610 طرد ما يقارب من 20,000 موريسكي من الأندلس. الفصل الخامس: استثني من النفي كل من أظهر انتماءه للديانة المسيحية. ولاستكمال قصة تهجير الموريسكيين من الأندلس، لا بد لنا من الإشارة إلى رسالة فيليب الثاني إلى رجال الكنيسة عام 1610، والتي يأمرهم فيها بمراقبة الموريسكيين الذين لم تطبق عليهم إجراءات النفي، وذلك لأنهم دخلوا بدين المسيحية بإرادتهم ولم يشاركوا في العصيان الذي أقيم في غرناطة، فهم يعاملون كالمسيحيين القدامى بسبب التزامهم باللغة والتقاليد المسيحية الأندلسية وممارستهم نفس الشعائر الدينية كالاعتراف والقربان، كما أنهم اختاروا العيش بعيدا عن السكان ممن شارك في ثورة غرناطة. إنهم من قبل بهم البطاركة باعتبارهم مسيحيين طيبين أمناء ممن لم يحتفظوا بأي من العادات الإسلامية. وبهذا لم يخلو قرار طرد الموريسكيين من الأراضي الإسبانية من بعض التحفظات، إذ إن أبناء الموريسكيين البرابرة والأتراك الذين فروا ليعتنقوا المسيحية غير معنيين بمرسوم الطرد لطالما أنهم ملتزمون بالديانة المسيحية، في حين أن ما تبقى من الموريسكيين مهما كانت أعمارهم يسري عليهم المرسوم لطالما أنهم لا يعانون من مرض يعوق قدرتهم على السفر. والآن أختتم الجلسة الجارية بآخر التهم والمتهم بها فيليب الثالث، الذي قد بعث رسالة إلى المدعو كونت لاتارس عام 1610 ليطلب منه ويؤكد رغبته بإجلاء الموريسكيين حفاظا على مملكته من الجرائم التي يدعي ارتكابها من قبل الموريسكيين، بما فيها طلبهم للعون من الأتراك. اعتبرهم قوما يبثون الفساد في استقرار الجمهورية ومدنها وقراها، لهذا وجب نفيهم قبل أن يصبح فسادهم عدوى لغيرهم. فقرة بارزة من الكتاب. اضطر فيليب الثاني ملك إسبانيا إلى مصادرة أراضي المسلمين بغرناطة وبيعها للمسيحيين من الإسبان الذين استمروا في الورود إلى الأندلس والاستقرار فيها، ومن هنا بدأ مسلمو الأندلس مقاومة الإهانات غير المتناهية والإعدامات لأتفه الأسباب على إثر المحاكمات غير العادلة والتي تسمى بمحاكم التحقيق. الخاتمة. وبذلك أرفع جميع الأدلة الواردة هنا إلى الضمير الإسباني للنظر بها والبت بقرار يرضيه، لعله يتوصل إلى ما سأتوصل إليه أنا إن كنت قاضيا يحكم بنتيجة هذه القضية، قضية انتهاك حقوق مسلمي إسبانيا من قتل بغير حق وطرد من البيوت والبلاد بأكملها وتنصير قسري، فضلا عن مصادرة الأملاك وحتى الأبناء. أيعقل أن الأوان قد فات، أما زالت الفرصة متاحة لهذا الضمير لكي يعتذر عما سببه للمسلمين في تلك الفترة.